الراجل عنده شركه، تجيه مرا ما لابسه والو، يقول لها تفضلي، تقول له ما عنديش expérience، يقول لها معليش دوك نشوفوا كيفاه. ساهل، انت زله، هي تكون مستيكيه روحها الله الله، وانت على بالك باللي ال rendement ما كاش، وراح تخدمها باش تضوي لك الشركه. plaisir تاعك فراشه تدور قدامك صباح وعشيه، تشلل بها عينيك، ومن بعد يجيك مصغري naviguer باش يبني حياته تمرمدو، تقول له اسمح لنا ال CV ما يليقش. ولا تجيك حجابيه دارتها بها الدنيا، تقول لها لا لا ما نخدمش الخفافيش. توين على بالك باللي الراجل اولى في الخدمه على المرأة. الراجل يخدم باش يدير دار، يعرس، يخدم على جال مرته وولادو. طفله تخدم باش تصرف على روحها، تشري تبيشه، تصور في ال resto، تمونطي تفارتين. طفله تخدم باش تكون indépendante على الراجل، باش تكون حره. هذا ما كان. راجل يخدم باش يستبيد. بعد تقول لي علاش الرجال ما مشي يتزوجوا. طيب طفله تزين في روحها باش تروح الخدمه، ولا تقابل ما باليش شكون، وفي الدار مع راجل normal، تقول له تقبلني كيما راني. الراجل طيح من روحه ولا ضعيف، خلى المراه بين ال côté تاع الرجله تاعها. نسا ما صابوش راجل يحافظ عليهم. دوك الراجل يحب يزهى، ما عندوش الراي، شوف النساء صباح وعشي معريات في التيك توك ولا برا. même هادي la faute تاع الراجل، راهم راضيين على بناتهم وعلى نساهم، مخليين الناس في التليفون ولا برا تزهى بهم، واللي شويه ضعيف برا يجري موراهم. الراجل ما يخدمش راجل اللي يسحق هذيك الخدمه، يخدم مراه باش يبقى يكحل عليها ويقدر يكونتروليها. même انت كراجل القوامه عليك، انت اللي تخدم وانت اللي تلحق لمرتك وبنتك. دبر راسك، انت حبيت تزوج. même انت الاخت علمي وليدك خوك باش يكون هكا، هذا هو الصحيح. الراجل هو اللي طلعها بالفاسقات، يصرف دراهمه كاع عليهم، حتى الزواج وراهم يتزوجوا فيهم. واش راك تستنى يرحم بابا؟ واش راك تستنى في المجتمع يولي؟